تعرف اللي انا صورت déjà، صورت الفيديو هذا الكل وليا 21 دقيقة كيكة وانا نحكي قدام الكاميرا. في الاخر جيت نشوف نلقى الفيديو كل تعدى flou. تو معناتها نعاود نصور 21 دقيقة أخرى وأنا نتفرج على الكاميرا، تطلع المرة هذه flou، نعتزل اليوتيوب أنا ça y est. عسلامة الناس كلهم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قيصر كام.tn. اليوم باش نعملو Q&A شوية. وديع سألني شنو أعز jeu vidéo بالنسبة ليك وعلاش. أول حاجة الساعة أنا مانيش gamer حتى طرف وأنت في بالك. أحسن games، أحسن jeu vidéo بالنسبة ليا كيكا سنين التالي، ما عادش عامين ثلاثة التالي تغرمت ياسر بال WoW وتو قصيت، ما عادش نلعب فيها جملة. عم ناول زيد لعبت ياسر Minecraft ولعبت لعبة أخرى في PC اسمها Ori and the Blind Forest في الصيف، و تو ما نلعبش خلاص، ما نلعبش خلاص على ال PC. نلعب فما des jeux نلعبهم على التليفون يعجبوني ياسر، كيما فما jeu اسمه Monument Valley، طيارة كي jeu تحفون على الاخر، كملتها déjà. وفما لعبة أخرى اسمها فما زاد Minecraft Pocket Edition اللي نلعب فيها ديما ياسر. وكا به واثق وقتاش نعملو فيديو مع بعضنا؟ معليش سام، واش دير خارج يوتيوب؟ خارج اليوتيوب انا تلميذ عادي نقرا باك سنة ومشي متولي بقرايتي حتى طرف. ما تلقاني ياسر برا، ديما actif انا في des événements ونغني live performances وحكايات، معناتها ديما عندي ما نعمل. باهي، من ليو مهدي، ايش عامل في ال bac؟ Seriously، ça va bac مهدي، ça va. في الخوجة انت وش كنت تقعد في الدفوارات؟ انا وياك نقعد في الدفوارات. عزيز ملايين، بوست طفل قبل. جوهر، كيفاش جاتك فكرة باش تولي YouTuber؟ وشكون أعز YouTuber عندك في تونس والبرا؟ وانا أعز prank عجبك في يوتيوب؟ ورينا مقطع من فيديو. برشا أسئلة يا جوهر، أما تجاوبك عليهم به. خلينا نبدا بشوي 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 بشوي. كيفاش جاتك الفكرة باش تولي YouTuber؟ كيفاش جاتني الفكرة باش نولي YouTuber؟ أنا لما تقرمت باليوتيوب من عام 2013، باش نقول عام 2003 اليوتيوب، فماش عام 2003. تغرمت باليوتيوب من عام 2013، تفرجت على parody تاع Shane Dawson Applause، ومن وقتها شفت ال chaîne نتاعو وتغرمت الفيديوهات نتاعو وعجبوني على الاخر، وعرفت برشا YouTubers اخرين ديما نتفرج فيهم. وبعد مدة كيك عام عامين من نتفرج فيهم، جتني الفكرة باش نبدا chaîne يوتيوب، مادام علاش لا. وأعز YouTuber عندك في تونس برا؟ في تونس أعز YouTuber عندي مخكاج الطيارة، c'est un génie. برشا YouTubers يعجبوني برا، برشا نتفرج على برشا عباد برا. أكثر واحد معلش يعجبوني Shane Dawson و Miranda Sings و Superwoman، أما أكثر واحد نظن كانر فانتا. كانر فانتا عجبني على الآخر، خاطر مش كان خاطر YouTuber، خاطر زاد في الانستغرام زاد يعجبني ياسر، خاطر ياسر إنسان كلاسيك، ياسر artiste وعنده des talents، برشا des talents كيف الكتيبة وعنده des talents في التصوير وفيديوهات ياسر طيارة. باهي، وانا أعز prank عجبك في يوتيوب؟ وورينا مقطع من فيديو. آخر واحد تفرجت فيه هو أعز واحد عندي، واللي آخر واحد هو فما كليشانك اللي يهزوا des vidéos من يهزوا des vines، هيك pranks تاع vines، ويحطوهم في فيديو واحد. ذاك ما يعجبوني على الاخر. تو نحط لكم مقطع منهم تو. Zombie baby prank. Oh my God! It's a dead baby! Dead baby! Dead baby! Where are the nail removers? Where are the nail removers? We have a bleeder. We have a bleeder. ياسمين داري، قديش هم moyen؟ اللي بعده الياس كعباشي، تلعب video games وعلاش ما تعملش gaming videos؟ And keep up bro. عايشك bro. Déjà جاوبت علاش ما نعملش gaming videos وعلاش، و déjà جاوبت كان ما نلعبش video games ياسر، نلعب شوي، ما نعرفش، بالكش في المستقبل نعمل gaming videos، gameplays، شكون يعرف. وقتاش تتقص شعرك؟ ايه كعباشي، كيف نفد منها تنقص. باهي. محمد هادي، قداش ليك يوتيوبر وشكون اقترح عليك تولي يوتيوبر وقت ونظن يقصد علاش. باهي، قداش لي يوتيوبر؟ ما نعرفش، ما اعتبرش روحي يوتيوبر يعني تو، خاطرني هبطت 3 فيديوهات بركة في ال chaîne هذه، ونهبط فيديو مرة في الشهر ونص، مرة في معناتها مانيش معدل على اليوتيوب حتى الطرف. اما كي نجي نشوفه بالوقت، معناتها اول فيديو هبطها نظن 5 شهور التالي، كيك زون 5 شهور التالي، نعرفش، ما نظنش هذاك الوقت. المهم 5 شهور التالي بديت في اليوتيوب التونسي. ال international هذاك حكاية أخرى، ال chaîne بال anglais هذيك حكاية أخرى، déjà قصيت منها، ما عادش نهبط فيها، ما عادش نهبط des vidéos فيها. شكون اقترح عليك باش تولي يوتيوبر؟ حتى حد اقترح علي باش نولي يوتيوبر، كيك جاتني في مخي وبديت نولي يوتيوبر. وعلاش؟ علاش فماش raison، كهو خاطر نحب اليوتيوب وكهو نحب ال youtubers ونحب نجرب نكون واحد منهم. السلام مهدي بن حسن في كلمة bro. مروان النصر، شنية أكثر حاجة تخليك ما تسيبش الفن؟ شنية حياتي لما غير فن؟ أحمد، شنو من برامجك وماكش ناوي تهبط فيديوهات جدد؟ هاو فيديو جديد أنا هبط فيه تو. باهي، عندنا الحق وقت مش قاعد نهبط فيديوهات حتى الطرف، ومانيش عامل برنامج حتى الطرف، أما في مخي عامل برنامج اللي هو نقعد نهبط vidéo par semaine، كل نهار سبت نقعد نهبط فيديو، ما يكونش ديما سكتشات كيما فيديو الباك، معناتها كل سمان نهبط فيديو challenge، Q&A، حكايات، معناتها فيديوهاتك اللي نقعد قدام الكاميرا نحكي انا والكاميرا، ولا انا وصحابي قدام نعمل في challenges قدام الكاميرا، معناتها حكاية ما تطلبش برشا خدمة. وكمان زاد نبقى نعمل فيك الفيديوهات الاخرين مرة في الشهر هكاك، نهبط فيديو كيما تاع الباك، كيما فيديو عايش وحدي. هذاك ال programme اللي في مخي، اما وقتاش نبدا نطبقه هذاك ما نعرفش، مانيش متاكد. باهي سامر، كيفاش جاتك الفكرة باش تولي يوتيوبر وكيفاش بديت؟ انا déjà جاوبت على جزء اسئلة. امين يوسفي، كيف زطلة؟ ها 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 ها، لا ها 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 ها. كان دخل داعش القفصه، شنو اول حاجة تعملها؟ حتى شيء. ياسين كراولي، My name is John Cena, can you see me? No, I can't. ياسين آخر، تكي قيس، تنجم نشوف ال profil بتاع فيسبوك تعرفني شكون. باهي، سياسة برا فهمت، ما فهمت حتى شيء من اسمك، أما شعرك عامله كيراتين، تضحك عليك نقول لك شنو الكيراتين. لا مانيش عامل حتى شيء شعري. باهي، رانيا نقص من l'anglais. No. أحمد، why you do this in the name of God? Because. مهدي بن حسن، وقتاش سهل ربي ونعمل gameplay؟ وقت سهل ربي ونولي نعرف نعمل gameplays. آمنة، شكون خير، مكي بلاد كيك اور سوجي ولا قيس هوريكين؟ الإجابة باينة قدامك، هاي الإجابة قيس هوريكين. فما déjà شكون جاوبك قالك اللي ما يتقارنوش خاطر كل واحد في catégorie وبرسمي، ما تقارنش gamers و youtubers اخرين، نعرفش. اما باهي نعطيك personnellement، نظن اللي انا اخر واحد، انا بعيد غاديك. ماكي وبلاد كيك هم لهنا، بلاد كيك وماكي لهنا، و سي جي غاديك. هذا personnellement شنو نظن، خاطر نظن او سي جي ياسر يخدم على فيديوهاته، ياسر professionnel فيديوهاته. غفران، from where did you get your Hunger Games necklace؟ My Hunger Games necklace من eBay. Gamer انتي؟ No, I'm not a gamer. و déjà جاوبت على السؤال هذا يجي 3 مرات تو. كي توصل 10K ايش تعمل؟ هاشم، كي نوصل 10K ايش نعمل؟ ما نقول الساعة حتى نوصل، ما نقول لي توصل 1K 2K ايش تعمل، 10K مازلت ما خممتش، ما عرفتش انا، يعمل ربي حتى نوصل 10K. به مهدي، احسن يوتيوب تونسي عندك، تقصد احسن يوتيوبر تونسي عندك. احسن يوتيوبر تونسي عندي déjà جاوبت مخكش. Gangsta Snoop، yo gangsta. تتذكر ايامات المكتب؟ مش ياسر. انا logiciel تخدم بيه يوتيوب؟ نستعمل في Wondershare، انا logiciel ياسر simple وياسر باهي وياسر سمح، عجبني. حسام حامد، شكون احسن صاحب عندك تو؟ حسام حامد. هبة سعودي، اخر حاجة رسمتها؟ اخر حاجة رسمت ليا برشا ما رسمتش حتى شيء، اما اخر حاجة رسمتها هي بورتري متاع واحد كبير في العمر. Your favorite song for the moment؟ نور عبدلي. احسن اغنية تو نسمع فيها ديما اللي هي هير، اسمها هير، هاي هنا، وننصحكم برا اسمعوها مرة كي نحط لكم ال lien في ال description وتطيرك الاغنية هذيك. اماني تومباري، برسمك شنو اللي ينرفزك؟ Your question ينرفزني. حمد، اخر سؤال هذا، اكتب عربي مو فاهم. شو افضل اغنية بالنسبة ليك لسيا؟ سيا تحفون على الاخر، اغنية تحفون على الاخر، وهبط فيديو، هبط البومها الاخراني ياسر طيارة ياسر طيارة. وكيك par période ماك الالبوم، كل مرة تولي عندي favorite song ماك الالبوم هذاك. وتو اخر واحدة ولت favorite عندي هي ظهر لي اسمها Sweet Design، حاجة كا، المهم فيها design من الالبوم زيد تاعها الاخر، ديما نسمع فيها، نسمع ديما نسمع فيها. كهو هكا نكون كملنا الفيديو تاع اليوم. كان عجبكم اعطوه like وسبورتونا شوي، اعملوا لك subscribe، اعملوا subscribe لل chaîne، وكان فاتكم تسالوني اسئلة في ال Q and A هذا ميسالش، تو نعمل Q and A اخرى قريب. Juste اكتبوا سؤالاتكم في les commentaires اللوطه، ال Q and A الجاي تنجاوب من الاسئلة اللي في les commentaires اللوطه. كان عندكم اي تعليق، اي حكايه، اي افكار، زيد تنجم تكتبوا في les commentaires اللوطه. كان تحبوا تفقدوني في الانستغرام، سناب شات، فيسبوك، تويتر، les liens كلهم في ال description اللوطه. وكهو ان شاء الله نشوفكم على قريب في فيديو اخر و see ya. وتسحقها في حاجة ما تلقاش اللي تطبع في كوري يقول لك. نكتب كورة، انا كورة يا ولد، شبيك؟ واللي تطلبه في سيريات يقول لك. كان عندك اعطيني سيريات، ما عندي حتى سيرية. برا عادك اللي تقول له فهمني partie من الكورة قبل ال devoir. تفهمك؟ تحكي بجدك؟ تفهمك؟ انا بدي وش فاهمك، شو فاهم؟